واحد خدري. ايوه واحد خدري بس. بس شكرا. جيب السكانة. السكانة تعال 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 تفضل. السكانة موجود. جيب. الحمد لله وشكر لكم يا رب. هذا الفرع الأول في سلطنة عمان شاي خدري. انطلق شاي خدري حاليا موجود في مسقط. انطلق من ولاية الشناص بهذا الفرع الجميل. أجواءنا اليوم في ولاية الشناص على البحر. يا الله على بحرنا. وشوف الجو ما شاء الله. شوف الجو. شوف الألوان. لون البحر محمر. شوفوا ما شاء الله فوق. ما شاء الله تبارك الله. اليوم الجو. اليوم الجو عالمي. ما شاء الله ما شاء الله. يا الله يا الله بسكبة. عقولت الأوليين. الأوليين يسموها سكبة. يا الله بسكبة. يا الله ما شاء الله. هذا واحد من الصيادين رايح البحر. أبو سعيد. هذا أبو سعيد. وهناك أيضا واحد من الصيادين طالع البحر. وهني الناس تلعب كورة. تلعب كورة. وهذا من الصيادين. هادمها. هادم راجعين. راجعين ينشافوا. ينشافوا. شوفوا شوفوا الصيادين. ما شاء الله تبارك الله. يردوا بالسلامة. يردوا بالسلامة. يلا بنشوف إذا عندهم رزق حلال طيب. إذا عندهم رزق حلال طيب بإذن الله بنخبركم عنه. يا الله على أجواء حلوة. ما شاء الله تبارك الله. وصل بومايد. وصل بومايد. لمهلي ما يولي بومايد. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله. ياك بومايد. ياك ياك بومايد. ماشي ماشي. ها ماشي ماشي. هذا القارب فاضي. خسارة بتروله. ما شاء الله. هذاك بسعيد. الحين من تري بسعيد. ياك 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 بسعيد. ياك بسعيد. ياك يا سلام على هالأجواء هذه. على هذا على هذا القبور وهالدوباية أظني داخل 300 سمكة. 300 سمكة ما يسده. ها الله يحييك. شيء شيء أبو سعيد. شيء شيء ما شاء الله. وحدة. الله تبارك الرحمن. هاك عليك على الزين. ما شاء الله تبارك الله. وش هذا؟ هذا اللي يسموه السكل. قطع وكل. السكل قطع وكل. وكل ما تصور لي ما خسر. اقول لك ما في صيد. دوب انت تقارن. تقارن بين صيد خصب. صيد اسمه صيدك انت محمد. حبتين حبتين. شوف شوف بين صيد خصب وصيدك انت. انا شفت ذاك الصيد ذكرتك. قلت له ابو سعيد هناك كان الحين راكب رنج. نعم. يعطيك العافيه ابو سعيد. بارك الله فيكم. حياكم الله. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله. زادكم الله من فضله. زادكم الله من فضله. هي اللي كانوا ساكنين في الباطنه والحين متحولين تسقط. والله اشتاقوا حق هالاجواء هذه. اشتاقوا لها. هذه الاجواء الصح. نعم هذه الاجواء اللي تخليك برا. لا تقولوا بتضايق هنا بي البلاد. بتضايق. ما بتضايق في البلاد. تضايق يوم تعيش في مدينه. نعم تكون كله مبوز طول الوقت. مبوز متنح قولتهم. اما يوم تعيش هنا في البلادين واشيباه واشيباه قولتهم واشيباه على هالجو هذا. يا الله ما ودك تروح مكان بس جالس تطالع البحر تطالع الصيادين وهالاجواء الحلوه. ما شاء الله. وناس تسوي رياضه يتمشون مستمتعين بالاجواء. يعطيهم العافيه. حيا الله بالشباب. كيف اشتريتوا؟ الحين واصلين. زين بدره بترسو بترسو سياراتكم. بترسون سيائر اقول انا اللي هم حبتين. شوفوا ما شاء الله الدوباية. شوفوا القرقور. هذا يوم تقول قرقور. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله حبتين فيه. خسارة بس هذا التعب هذا والله العظيم. خسارة تعب. قواهم الله قواهم الله. قواهم الله في الجو هذا الحلو.